صوت صفير البلبل هيج. صباح الخير. اليوم جيت نهضر لكم على Silvery قمر. فين القمر؟ هذيك الكره الكبيرة اللي عندها بزاف les fonctions اللي بلا بها تقدر ما تكونش الحياة في الكره الارضية اصلا. بعيد على الارض ب 384400 كيلومتر، غادي تخصك 17 نهار باش توصل ليه بالطيارة. هذه هو خامس اكبر satellite naturel كاين في ال système solaire. اجي بعدا كيف ديما ما تنساوش. اول سؤال غادي نطرحه اليوم هو منين جا القمر؟ كاينين اربعة les théories. Número 1. ال théorie الاولى كتقول لك بلي الكره الارضية capturات ال moon ولصقاتو في ال orbite ديالها. صح، المشكل هنا هو ان القمر عنده نفس ال matériels اللي كاينين في الكره الارضية، اذا محال واش كان القمر كيتسركل بوحدو في système solaire حتى جات ليه الكره الارضية وخطفاتو. والاصلا القمر كبير شوية باش يتقدر يتكابتورا facilement. Número 2. ال théorie الثانية كتقول لك بلي الارض كانت كدور بالزربه بالزربه حتى خرجت ال matériel منها اللي ولا دابا القمر. هنا المشكل هو انه داك ال matériel اللي خرج من الكره الارضية هي غادي يعاود يرجع ليها، هي غادي يمشي يتلح في ال orbite ديال الشمس. قال لك اسيدي داك ال matériel ما يمكنش يوربيتي ال planète. Número 3. ال théorie الثالثة كتقول لك بلي الكره الارضية والقمر تصوبوا في نفس الوقيته من ديك السحابة ديال الغاز وال dust اللي كانت في space. Número 4. وكاينه ال théorie الرابعة اللي كنت هضرت عليها في فيديو قديم، كتقول لك باللي اجا الحمق اجي. بزاف العلماء كيقولوا باللي شحال هادي الارض كانت بلا قمر، حتى جات واحد الحجرة كبيرة قد مارس وضربت الكره الارضية، واحد ال partie طارت من الكره الارضية اللي هي دابا القمر. اجي نتعمق شوية في ال théorie حيت كتبان هي اللي مسلكه. ديك الوقيته في اليامات الاولى ديال ال planète شي 4.5 مليار سنة من قبل، كانت نايضه الروينه في الكره الارضية، كانت شابكه براكين، كان حب بزاف الحقول ديال اللافا، كان astéroïdes والحجر كيطيح من السماء، وما كانش اصلا شي حياة في الكره الارضية. حتى جرى واحد الحدث catastrophique فاش بان داك الكوكب اللي سميتو تيا اللي قدو قد مارس، ضرب الكره الارضية ودار واحد ال shock wave كبير. ال atmosphère ديال الكره الارضية كان مكون من حجر مبخر، وال température ديالها كانت واصله ل 5000 درجه، والارض نجات من هذا ال plan اللي قلتي. داك الجسم اللي هو ال planète تيا تكولايدا مع ال core ديال الكره الارضية، وكاع داك الحطام اللي خرج بقى كيدور في الفضاء. هاد ال partie رجعت لبلاصتها، وهاد ال partie هي اللي خرجات واندمجات حتى تفورمات واحد الكره كبيرة ديال العافية اللي من ورا شي 100 عام القضية غادي تكالما شوية وغادي تكون القمر كيف ما كنعرفوه دابا. وكان قريب بزاف comparé لدابا. اجي نرجعوا ل 4.5 مليار سنة من قبل، فاش كانت نايضه ديك الروينه كانوا النهارات كيدوزوا بالزربه، كانوا فيهم 6 ديال السوايع، وهذيك الزربه كانت مرونة الدواء بالريح وبالعواصف. ولكن فاش ولا القمر قمر جرى واحد ال plan سميتو tidal friction، ومن ورا بزاف ديال السنين نقصات ديك السرعة ديال ال rotation وخلى النهارات يدوزوا 4 المرات اكثر من قبل. هادشي خلى الدعوة تكالم شوية، والنهار والليل ولاو كيدوزوا بخير tranquille، وخلى الكره الارضية قابله للحياة. شكرا لولا. عارفين القمر كيريفليكتي الضو من الشميشه، ولا مشى الليالي غادي يكونوا مظلمين بجهد. تقدر تقول لي النجوم غادي يوليو يبانو مزيان، ولكن الا غبر القمر شي حيوانات ليليه غادي يعانيو بداك الظلام ويقدر يؤدي حتى للانقراض ديالو. نزيدكم، القمر مهم في ال migration في ال navigation ديال شي طيور، وشي حيوانات كيعولوا على وحده من المراحل ديال القمر باش يقدروا يديروا في الطاجين ما يتحرق. وكاين plan اخر، بلا قمر الكره الارضية تقدر تميل بزاف ولا ما تميلش كاع. القمر كيخلي الكره الارضية مايلة واحد 23.5 درجه، وبلا هاد ال plan يقدروا ما يكونوش les saisons كاع، ولا يقدروا يكونوا les saisons شوية hardcore. و نزيدكم، القمر كيلعب واحد الدور مهم في ال création ديال les marées، وكاينين نباتات وحيوانات وحتى بني ادم اللي كيعولوا على هاد les marées. في l'univers كلشي كيكون attiré لكلشي، هادشي بفضل ال gravité. الارض ماتيريال للقمر والقمر ماتيريال للارض، هادشي بفضل واحد ال plan سميتو gravitational pull. ال moon كيجر البحر لجهتو فاش كتكون الارض كدور، كيخلي البحر يكون طالع في هاد الجهة مما يؤدي الى la marée haute. ولكن كاينين جوج les marées hautes في نهار واحد. القمر كيجر حتى الكره الارضية لجهته مما يؤدي الى marée haute في هاد الجهة الاخرى. هنا في جوج جهات كيكونوا les marées basses. اجي نهضروا على المراحل ديال ال moon او moon phases. واش في راسكم كلمة month اللي هي شهر ب l'anglais related مع كلمة moon، month moon. فاش كتشوف السما كل مرة وكي كتبان لك القمره، مرة هكا، مرة هكا، مرة هكا، مرة ما كيبانش كاع، مرة كيبان وسط النهار. هنا ال plan كامل داير على الشميشه، كون ما كانت ما غاديش يبان لينا ال moon اصلا، puisque الضو ديال القمر اللي كنقولوا ليه moonlight هو غير الضو ديال الشميشه مريفليكتي في la surface ديال القمر، وتا هو عنده وقيته ديال النهار وقيته ديال الليل. القمر خاصو 27 نهار باش كيدور دوره كاملة على الكره الارضيه، و27 نهار باش كيدور على l'axe ديالو. داكشي علاش فاش كنشوفو فيه كتبان لينا غير جهة واحدة ديالو، الجهة الاخرى سميتها the far side of the moon ولا the dark side of the moon، ولا بغيتي تمشي تشوفها خصك تمشي ليها عشيري، ولا هاكا تصويره ديالها vite fait بلا ما تعذب راسك. المراحل ديال ال moon depends على من اين بلاصة القمر كيكون في l'orbite ديالو، ولا من اين partie الشمس كتكون ضاربه فيه، وهاد المراحل كيتبدلوا مع الوقت. اجي نبداو ب new moon. هنا كتكون البديه ديال ال cycles، فاش كيكون القمر قريب للشمس وما كيبانش لينا في السماء كاع. القمر كيكون ما بين الشمس والكره الارضيه، والجهة اللي مضويه كتكون في الجهة الاخرى ديال the far side of the moon، داكشي علاش ما كيبانش لينا كاع في السماء. دابا بما ان القمر كي orbiter الكره الارضية ضروري غادي يتحرك، هنا غادي نبداو نشوفوا شوية من ديك الجهة اللي مضويه. هاد المراحل فاش الضو كيتزاد في القمر كنسميوهم waxing phases، فاش كيكون هكا كنسميوه waxing crescent. 7 ايام ورا ال phase ديال new moon القمر ضرب ربع دور على الكره الارضيه، هنا كنشوفو نيشان في ال terminator اللي هي ديك l'année اللي كتفصل ما بين الليل والنهار. هنا كيبان لينا النص ديال الجهة المضويه ديال القمره. زيد يامات اخرى القمر كيبدا كيبان لينا بحال هكايا، هاد ال phase سميتها waxing gibbous. زيد يامات عاوتاني كنوصلوا ل full moon. هنا القمر كيكون في الجهة الاخرى ديال الكره الارضيه، كيكون مقابل مع الشميشه، داكشي علاش كنشوفوه مضوي كامل. وصافي القمر كيعاود يضرب نص دوره اخرى غير هي بالعكس، وهنا الضو غادي وكينقص كنسميوهم the waning phases، حتى كيعاود يرجع لل new moon. هادشي كامل كيديرو في 29 نهار. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around. واش فراسكم كاين الماء في القمر؟ اجي نقادو شي دكيكه ديال الاتاي بالرجوله. كاين الماء كريم، ولكن كيكون الماء مكلاصي. كاينين شي بلايص ما كتوصلهمش الشمس كاع بحال les pôles، كتلقاهم باردين بزاف، كتلقى فيهم اطنان ديال الجليد. صافي انا مشيت. بلاتي اجي نقول لك. مالك حكار اصاحبي؟ Peace.